السلام عليكم. في الآونة الأخيرة كثير من الناس صار يسمع عن الأمن السيبراني وأن هو حاجة جديدة ظهرت في الساحة التقنية. فعشان كذا معاكم عبد الله محجوب، وإن شاء الله حتكلم في هذا الموضوع بطريقة سهلة وبسيطة وسلسة، وحنبين قد إيش الأمن السيبراني مرتبط بحياتنا بشكل جدا كبير. وعشان كذا يلا نبدأ الحلقة. يا أهلا وسهلا. في البداية خلينا نحط النقاط اللي راح نتكلم فيها بإذن الله في هذا الفيديو. النقطة الأولى، إيش هو الأمن السيبراني؟ النقطة الثانية، ليش الأمن السيبراني متواجد؟ النقطة الثالثة، كيف هي بيئة العمل أو الأقسام الداخلية للأمن السيبراني؟ طيب، نمسك النقطة الأولى للأمن السيبراني. إيش هو الأمن السيبراني؟ الأمن السيبراني نقدر نعرفه بتعريف جدا بسيط، أنه هو مجموعة من التقنيات والعمليات والممارسات تم إنشاؤها لحماية البنية التقنية للمنشآت من الضرر والاختراقات والتسريب وإلى آخره. تعريف بسيط وسهل وأموره طيب. كذا إحنا انتهينا من النقطة الأولى وبكل سلاسة. طيب، الأمن السيبراني اللي هو النقطة الثانية، الأمن السيبراني ليش موجود؟ طيب، إحنا عشان نعرف ليش الأمن السيبراني موجود لازم نعرف إيش الركائز الأساسية اللي بيعمل عليها الأمن السيبراني. فالأمن السيبراني بيعمل على 3 ركائز اللي هي السي والآي والA. السي آي اي اللي هي confidentiality, integrity, availability اللي هي السرية والنزاهة والإتاحية. طيب، الآن السرية إيش هي؟ نقدر نقول على السرية أنها المعلومات تم تصنيفها مسبقا وما حد يقدر يطلع عليها إلا أشخاص معينين مخولين بالاطلاع عليها لأسباب معينة. إيش الأسباب؟ تختلف من سياسة إلى سياسة أخرى. طيب، هذه كده إحنا عرفنا إيش هي السرية. طيب، إيش هي النزاهة؟ النزاهة هي أنه إحنا لازم نتأكد أنه هذه المعلومات ما حد يقدر يحذفها أو يعدل عليها أو يسوي أي شيء فيها إلا لازم يكون عنده الصلاحية أنه يقوم بهذا الموضوع. مو أي أحد يقول لا والله أنا بروح أحذف معلومة أو بعدل عليها. لازم يكون عندك الصلاحية أنك تقوم بهذا الموضوع، وهذه هي النزاهة. والثالث حاجة اللي هي الإتاحية أو التوافرية. الإتاحية أو التوافرية هي أنه صاحب هذه المعلومة أو اللي عنده صلاحية عليها يقدر يوصل لها في أي وقت وأي زمان وأي مكان، بحيث أنه الآن أنا أبغى أشتغل على هذه المعلومة، فلما أجي بحاول أوصل لها لازم تكون متوفرة. ناخذ على سبيل المثال، أنت الآن عندك موقع على الإنترنت وحبيت في وقت من الأوقات تدخل على الإنترنت على الموقع حقك، فجأة ما تلاقي شغال. هل هذا مقبول؟ لا، هذا غير مقبول جدا. عشان كذا الإتاحية من أهم الركائز الخاصة بالأمن السيبراني، أن تكون الخدمة أو المعلومة مقدمة لصاحب الصلاحية 24 ساعة. وبكذا إحنا عرفنا إيش هي الركائز الأساسية للأمن السيبراني. طيب، الآن إحنا بعد ما عرفنا الركائز حنعرف ليش الأمن السيبراني موجود. الأمن السيبراني بيستخدم هذه الركائز لحمايتنا من شيئين، اللي هم الهاكر القراصنة أو الجرائم الإلكترونية اللي هم سايبر كرايمز. طيب، الهاكر طبعا لهم أشياء كثير ما شاء الله تبارك الله، ولهم أقسام كثير، ولكن أشهر هذه الأقسام اللي هم 3: ذو القبعة السوداء وذو القبعة الرمادية وذو القبعة البيضاء. بلاك هات هاكر وجراي هات هاكر ووايت هات هاكر. طيب، احنا خلينا نتكلم بشكل مبسط عن القبعات هذول. نقدر نقول على القبعة السوداء هو شخص الله يهديه من جد، عنده جميع السكيلز او المهارات او العلم انه يخرب ويدمر ويسرق بالخبرات المتواجدة عنده في المجال التقني، وهو بس تخريب الشغل عنده، بس تخريب، ما في أي شغل غير التخريب.
ومصلحة نفسه فوق كل اعتبار. وعندنا ذو القبعة الرمادية. ذو القبعة الرمادية هذا نخاف منه شوي، عنده جميع المهارات نفس ذو القبعة السوداء، ولكن شوية يستخدم مهاراته لنفسه، يسرق، يسرب بيانات، وبعض الأوقات لا، يقدر يرفع النقاط الضعف أو البيانات اللي قدر يخترق بها منشأة ما، أوكي، ويرسلها ويأخذ مقابلها مبلغ مادي أو وات ايفر، يعني حيكون في لي فايدة في النهاية، حيكون يعني ما هو خير لله يعني تقريبا يعني. طيب، أما ذو القبعة البيضاء هذا إنسان يتعلم ويجتهد ويطور من مهاراته في المجال التقني إلى أقصى الحدود، ويستخدم أدوات متقدمة عشان يكتشف الثغرات والمهام اللي بتسلم لي من المنشآت بمقابل مادي، أوكي، عشان المنشآت المتوسطة والصغيرة والكبيرة تقدر تحمي نفسها وتعرف الهاكرز اللي زي الجراي اللي هو الرمادي والبلاك اللي هو الأسود من فين يقدروا يدخلوا لهم. فكده لما أعرف نقاط ضعفي أقدر أقفلها. فالوايت هات هاكر القبعة البيضاء حيفيدني بشكل جدا كبير في هذا الموضوع. طيب، احنا كده عرفنا الهاكر اللي هم القبعات الثلاث اللي هم الأشهر، ولكن في هاكر من أنواع أخرى كثير، وإن شاء الله حناخد حلقة متكاملة عن هذا الموضوع. طيب، ثاني حاجة اللي هم السايبر كرايمز، الجرائم الإلكترونية. نقدر نصنف الجرائم الإلكترونية أوكي إلى 3 أنواع. طيب، الأنواع هذه إيش يا عبد الله؟ الأنواع هذه اللي هو جرائم ضد الشخصية، وجرائم ضد الملكية، وجرائم ضد الحكومات. طيب يا عبد الله، أنا عرفت دحين إنه في 3 أقسام. طب إيش هي الجرائم الإلكترونية بصفة عامة؟ يعني الجرائم الإلكترونية أسهل تعريف لها هي استخدام التقنية والأجهزة الكمبيوتر أو الأجهزة الذكية زي الجوالات في عملية إجرامية مثل السرقة أو التسريب أو أي نوع من أنواع الجرائم. طيب، نرجع لمحور حديثنا اللي هو النقاط الرئيسية اللي بيعتمد عليها في الجرائم الإلكترونية، أو نقول عنها الجرائم الإلكترونية ذات 3 أنواع اللي هي ضد الشخصية، ضد الملكية، وضد الحكومات. إيش هي ضد الشخصية؟ ضد الشخصية أنه أنا أقدر أسرق بياناتك وأستخدمها وانتحل شخصيتك، وبذلك أنا كذا أقدر أبتزك، أقدر أصرف فلوسك، أقدر أنتحل شخصيتك قدام الناس، وبكذا أنت حتتضرر سمعتك 100%، أو حيكون عندك خسائر مالية كبيرة. النقطة الثانية اللي هي جرائم ضد الملكية، وهذه من أسوأ الجرائم ضد الشركات بالتحديد، لأنك أنت بتاخذ برنامج وبتسوي له كراك وتسوي له باتش وبتنشره بين الناس، الله يديك العافية، وبكذا الشركة اللي تعبت وجابت مهندسين وطوروا البرامج اللي عندها خسرت جدا خسارة كبيرة، لأنه هي بتدفع الموظفين هدول في المقابل بينتج برنامج بينزل للسوق، المفترض كزبون أو ككاستمر أنا لا حاشتري هذا المنتج، ولكن بعض الأشخاص يكسر البرنامج، يسوي له باتش، يسوي له كراك وينشره، خلاص الشركة كده تقول لك الله وكيلك ما عندنا خسائر صارت. طيب، كيف الجرائم الإلكترونية ضد الحكومات؟ الجرائم ضد الحكومات نقدر نقول عنها هي استخدام جميع الأدوات اللازمة لإسقاط نظام حكومي في دولة ما. يعني أنا بقول والله أنا بروح لمؤسسة حكومية في دولة وأروح يا أوقف نظامها، يا أعطله، يا أدمره تدمير كامل. فأي حاجة بالطريقة هذه حيكون جرائم ضد الحكومات. كذا إحنا عرفنا إيش هو تعريف الجرائم الإلكترونية وإيش هي أنواعها. طيب، ننتقل للسؤال الثالث اللي هو كيف هي بيئة العمل في الأمن السيبراني. بيئة العمل في الأمن السيبراني تقدر تقول عنها في معظم المنشآت وليس كلها لأنه تختلف، أنه هي جزئين: جزء عمليات اللي هو الأوبريشن، وجزء يتكلم عن الجي ار سي. جزء الأوبريشن هي التشغيل والحماية
في كل الأنظمة التقنية اللي أنت تتوقعها. وفي جزء ثاني بيتكلم عن الجي ار سي اللي هي السياسات والإجراءات والأمور الإدارية. هي قسمين، وبكذا احنا قدرنا نعرف ايش هي الأقسام الرئيسية في الأمن السيبراني، وإن شاء الله حناخد كل قسم لحاله وحنشرحه بشكل تفصيلي كبير. وبكذا نقدر ننهي الحلقة، وفي النهاية أقول لكم دعمكم يشرفني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.